السلام عليكم. في الفيديو هذا غادي نشوفوا الفيديو رقم 2 في لا ستابيليزاسيون دي طونسيون بارتي 2. في الفيديو اللي فات كنت هنايا درت واحد الخطا، انني كنت درت ار قلت كاينه 4 كا، هذيك لي 4 كا كاملين نعوضوا ار ب ار ال. في هذا الفيديو هذا نشوفوا لو كا فاش يكون عندنا او اي فيكس اي ار ال اي فاريابل. هذه هي لا سيركول تكون عندنا، يكون عندنا واحد الجينيراتور، يكون عندنا واحد الجينيراتور كي ديليفر واحد لو طونسيون او اللي هو فيكس، ان ريزيستانس ار، ان ديود زينير، ان ديود زينير و ان ريزيستانس ار ال اللي هي فاريابل. لو كيستيون اللي كيطرحوا سوفون فاش كيحطوا لك ليكزارسيس اللي كيكون فيه ار ال فاريابل، تيقول لك لا valeur min et la valeur max pour que la tension au borne de la diode génère est UZ. يعني شنو هي la valeur maximale ou la valeur minimale ديال هاد ار ال باش يكون لو طونسيون او بورن ديال لا ديود زينير يكون هو يو زد. يعني انه ان خاص يكون لو طونسيون او بورن ديال لا ديود اللي هي اللي كنسميوها مثلا يو ا كا ا مثلا، خاص يكون سوبيريور على لو طونسيون دو يو زد. يعني حيت كلما غيرت ار ال كلما كنغير لو طونسيون او بورن ديال لا ديود زينير. يعني انه تيقول لك في هذه الكيستيون شنو هي لا فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال باش يكون لو طونسيون او بورن ديال لا ديود زينير يكون هو يو زد. يعني خاصني نشوف لو كا فاش تكون هاد الشرط محقق. مزيان غادي نشوفوا كيفاش غادي نلقاو نجاوب على هذا السؤال. اول حاجه ار ال مين. ار ال مين اول حاجه غادي نحسب غادي نحدد ليكسبرسيون ديال لو طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس ديال يعني لا ريزيستانس ار ال ولا او بورن ديال لا ديود او بورن ديال لا ديود، وغادي نستخدم لا تيوريم دو تيفنين بحال اللي درنا في الفيديو اللي فات، ولقينا ان او تي اش كتساوي ار ال سور ار بلس ار ال فوا او. مزيان. يعني شنو هو لو يعني فوقاش يعني شنو قلنا ان باش يكون يعني لو طونسيون او بورن ديال لا ديود يكون هو في زد، خاص يكون او تي اش يعني لو طونسيون او بورن ديال لا ديود زينير خاص يكون سوبيريور ا اي زد، سوبيريور او ايغال. يعني لا كونديسيون مينيمال باش يكون يعني يعني لو طونسيون او بورن ديال لا ديود يكون هو يو زد، خاص يكون لو طونسيون او بورن ديال لا ديود يكون على الاقل يكون كيساوي يو زد. هذا على الاقل، هذه هو لا كونديسيون يعني مينيمال، يكون لو طونسيون او بورن ديال ديود على الاقل يكون كيساوي يو زد. لكن كبر نفس الشيء غيكون لو طونسيون او بورن ديال لا ديود كيساوي يو زد، حيت دائما كنعوض فاش يكون عندنا او تي اش سوبيريور ا اي زد او ايغال، ديما كنعوض لا ديود بان جينيراتور دو طونسيون اللي هو فيكس اللي كيكون هو اي زد. يعني شنو هي لو كونديسيون مينيمال باش يكون لو طونسيون او بورن ديال لا ديود زينير يكون هو اي زد، خاص يكون على الاقل او تي اش اللي هو لو طونسيون او بورن ديال لا ديود يكون سوبيريور يكون ايغال ا اي زد. مزيان. ومن هذه العلاقه غادي نحدد ار ال مين، يعني ان ار ال مين غتكون كتساوي يو زد سور او موان يو زد فوا او فوا ار، يو زد سور او موان يو زد فوا ار. هذه هي ار ال مين. يقدر يقول لك كذلك حدد لي اي ال مين، يعني لو كورون ماكسيمال اللي كيدوز في لا ريزيستانس ار ال. On sait que, tout simplement, on sait que UL est égal à UL sur RL. UL, في هاد لوكا هادي فاش يكون عندنا UTH supérieur ou égal à UZ، ولوكا ديال RL min فاش يكون عندنا هاد UTH est égal à UZ، كتكون عندنا UL est égal à UZ sur RL. يعني أن EL max كتساوي UZ sur RL min، حيت عندهم علاقة عكسية. ومن هنا غادي نحدد اي ال ماكس، غنحددها من خلال ار ال مين، حيت هنا في هاد ليكسبرسيون هذا يعطيك لا فالور ديال اي زد، يعطيك لا فالور ديال او، ويعطيك لا فالور ديال ار. مزيان. كذلك يقدر يقول لك حدد لي لو كورون مينيمال اللي كيدوز في الديود زينير. غنطبق لا لوا دي نو اي ار est égal à IZ plus IL. IR est égal à IZ min plus IL max parce que IR constant ما كتغيرش، حيت R عندنا constant، يعني IR constant ما كتغيرش
حيت هاي ليكسبرسيون ديال اي ار حيت كتساوي او موان يو زد سور ار. او كونستون يو زد كونستون ار كونستون، يعني اي ار ما كتغيرش، وبالتالي شكون اللي كيتغير اي زد وكيتغير اي ال. لكن اي زد مينيمال اي ال غيكون ماكسيمال، وبالتالي اي زد مين كتساوي اي ار موان اي ال ماكس. اي ار كتساوي او موان يو زد سور ار موان اي ال ماكس. مزيان، دابا غادي نشوفو لو كا ديال ار ال ماكس. يعني اول حاجه ار ال فوقاش يكون عندنا شنو هو لو كونديسيون ديال ار ال ماكس. ار ال ماكس كوريسبون ا اي ال مين، بحال الاولى بحال لو كا اللي فاتت. ار ال ماكس كوريسبون ا اي ال مين، و اي ال مين كوريسبون ا اي زد ماكس، وبالتالي خصني نحدد لو كونديسيون بالنسبه لاي زد ماكس. بالنسبه كاع لي ديود زينر يعني الصانع ديال هذاك لا ديود زينر كيعطيك واحد لا بويسونس ماكسيمال دو ديسيباسيون كيسميه بي زد ماكس، اللي كيساوي اي زد ماكس فوا يو زد، يو زد كونستون. اذا اي زد ماكس غتساوي بي زد ماكس سور اي زد. لقيت اي زد ماكس، من اي زد ماكس غنلقى اي ال مين، من اي زد ماكس غنلقى اي ال مين غنطبق القانون ديال قانون العقد اي ار ايتيغالا اي زد بلس اي ال. اي ار كونستون ما كتغيرش، اللي كيتغيروا هما هاد الجوج اي زد ماكس بلس اي ال مين. اذا كانت اي زد ماكسيمال اي ال كتكون مينيمال، دونك اي ال مين كتساوي اي ار اللي هي او موان يو زد سور ار موان اي زد ماكس اللي هو بي زد ماكس سور اي زد. بي زد ماكس و اي زد كيعطيهم لك، او كيعطيها لك، ار كيعطيها لك، يعني كدير غير لابليكاسيون نيميريك. هنا لقينا اي ال مين، من اي ال مين نلقى اي ار ال ماكس. دونك اي ال ايتيغالا اي ال فوا ار ال. اي ال كتساوي يو زد باسكو la tension au bord ديال لا ديود فاش كتكون يو تي اش supérieur يعني فاش يكون لو ديود خدام يعني اون كيكون لو تونسيون au bord ديالو هي يو زد، وبالتالي لو تونسيون au bord ديال لا ريزيستانس ار ال تا هو تيكون يو زد. اذا يو زد كتساوي اي ال مين فوا ار ال ماكس، يعني ان ار ال ماكس كتساوي يو زد سور اي ال مين. وهذا هو كيفاش كتجاوب على هذا السؤال. كيفاش تحدد ار ال مين وكيفاش تحدد ار ال ماكس باش يكون لو طونسيون او بون ديال لا ديود يكون هو اي زد، سيتادير تكون عندنا واحد لا ستابيليزاسيون ديال لا طونسيون. اي ميرسي.